تعويضات ابل المالية، وايضا مصيبة تويتر، وبالتأكيد نتكلم على المشكلة الكبيرة اللي قاعدة تصير مع هواوي حتى في بريطانيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بالمصيبة الكبيرة اللي قاعدة تصير في تويتر. الظاهر أنه مجموعة من الهاكرز قدروا يخترقوا منصة أساسية موجودة داخل تويتر، وبالتالي قدروا يتحكموا في مجموعة حسابات جدا كبيرة موثقة، ومن هذه الحسابات رجعوا طلعوا تغريدة الاحتيال التابعة للعملات المشفرة اللي سبق وظهرت عام 2018. فمن خلال هذه التغريدة يقولوا للمتابعين أي واحد يرسل لي $1000 برسل له $2000. ولما تطلع تغريدة زي هذه من حساب موثق وفي مجموعة ضخمة من الناس، اعرفوا انه الا ما يكون في نصبة ولعبة، وكونهم موثقين وعندهم مجموعة ضخمة من الناس كمان للأسف مشيت على كثير ناس وارسلوا هالفلوس. تويتر قاعدة تاخذ بعض الإجراءات للحد من هذه الظاهرة، وبرضو الى الحين الى ما صورنا هذه الحلقة ما طلع الجواب النهائي من ناحية اعترافهم الرسمي في المصيبة، وكيف اصلا قدر احد يصل لهذه الحسابات الضخمة اللي فيها كمية مو طبيعية من المتابعين. يعني شوفوا الاسماء قدامكم، شيء مو طبيعي انه هذول حساباتهم يتم اختراقهم. فبالتالي هل منصة تويتر آمنة ولا لا؟ ما ندري. المهم لا تضغطوا على روابط، انتبهوا من هذه المنصات، انتبهوا من اي واحد يجيكم على انستغرام ويقول لكم انه يقدم مساعدات مالية مهما كان حتى لو الحساب موثق. اعرفوا الناس ما تعطي فلوس مجانا على الشبكات الاجتماعية مهما كان الامر، هم يلعبوا على وتيرة العواطف علشان يحصلوا على هذا المال منكم، وبعدين الله يعوض. ضريبة القيمة المضافة عندنا 15%، وبعض الشركات قاعدة تاخذ مبادرة انها تتحمل هذه الضريبة، فبالتالي المستخدمين كسبوا من موضوع التخفيض. وهذا الأمر أيضا موجود مع سلسلة S20 وبعض الأجهزة الأخرى اللي من سامسونج وغير سامسونج، يعني حتى أجهزة لايفون موجودة. المهم حتلاقوا من خلال تطبيق ماي اس تي سي آخر العروض موجودة لهم، وحاطين تخفيضات تحمل الضريبة عليهم إلى يوم 20 هذا الشهر. لحقوا على الأمر، حملوا التطبيق، حتى لو أنتم عندكم خط اس تي سي حملوا التطبيق وجربوا شوفوا الأسعار، ومن خلال هذا الأمر حتحصلوا على عروض قيموا احتياجاتكم، والله يبارك لكم يا رب العالمين. لاحظتوا كمية الأسعار اللي موجودة على الشاشة، أيضا أنا أضفت لها $1، فيمكن تلاقوا عرض مغري مع عروض الشراء بالكاش، وبالتالي تحصلوا على أحد الجوالات بسعر رائع. هواوي قاعدة تواجه مشكلة جدا ضخمة، والحين مع الحكومة البريطانية، لأن الحكومة البريطانية اتخذت قرار بإيقاف استخدام وتوريد معدات ال 5G حقت هواوي من نهاية السنة الحين، بل أيضا استبدال المعدات المرتبطة بال 5G اللي موجودة في بريطانيا، وعلى نهاية عام 27 يكون كل هالمعدات راحت بالكامل. ليش حكومة بريطانيا اتخذت هذا القرار؟ في الموقع الرسمي للحكومة البريطانية وضحوا بشكل كامل انه عدم اعتماد الولايات المتحدة الامريكية على هواوي، وايضا اتخاذ اجراءات بعدم توريد قطع اساسية تستخدم في تقنيات ال 5G وعدم توريدها لهواوي. هذا الامر حيمنع تطور هذه التقنية، وايضا يخلي هواوي تبحث عن مصادر اخرى لاستبدال هذه القطع اللي بريطانيا تعرف انه ما في احد غير امريكا عنده كفاءة القطع في الامان غير نفس الشركات الامريكية، فبالتالي ما حيجيهم نفس المورد، فحيدخلوا بمشاكل لاحقا. وكل ما تطورت شبكة ال 5G في بريطانيا حيعرفوا لاحقا انه حيطيحوا بمصيبة اكبر واكبر، لانه صار الكم اكثر من الكم الحالي لشبكات ال 5G. بريطانيا قالت انها ملتزمة ما زالت بشبكة ال 5G، وقالت على المستخدمين ومزودين الخدمة انهم لازم يستمروا في الاستثمار في ال 5G، بس يضبطوا موضوع البدائل ويضبطوا موضوع الاستغناء عن هواوي حاليا، ولكن يستمروا في التعامل مع هواوي مع نواع اخرى من الشبكات زي الفايبر اللي عندهم، اللي حيتخذ فيه قرار خلال سنتين. فالله يعين هواوي، يعني المشاكل قاعدة تجيها من كل مكان، واكثر الامور تتعلق بالامان وبتوريد القطع حاليا، فنستنى ونشوف ايش حيصير معاهم. خليني اروح لجوجل اللي بالخطأ موقع جوجل الكندي في اعلان لنفس انواع الراوترات حقات نست واي فاي، بدل ما يحطوا صورة الراوتر حق الواي فاي حطوا صورة الجوجل بيكسل 4A. بالخطأ سووا الحركة هذه، وبالتالي كشفوا الشكل، بينوا البصمة موجودة من وراء، الكاميرا المربعة، ايضا الحواف في الشاشة الامامية كيف، والكاميرا كيف جايبة الثقب في الكاميرا الامامية. هنا نعرف انه كل الناس قاعدة تخطأ، بس احيانا ترى يا جماعة لما يكون الخطأ من موقع رسمي قاعدين ياخذوا صيت اعلامي. مو ملاحظين مسألة المواقع كثير الفترة الاخيرة مع الاعلانات
حقة الجوالات المترقبة، قاعدين يسربوا صور. سامسونج طلعت صورة جوال أو لون نفسه البرونز، والحين طلعوا هالجهاز. مواقع أخرى تطلع. يا جماعة معقولة إلى الحين هذا الأغلاط قاعدة تصير فقط كذا؟ إلا إذا كان في موظف على قولة ماهر قاعد ينتقل من شركة لشركة وهو اللي قاعد يفضح الشركات كلها. مصيبة التوظيف ساعتها عندهم مشكلة. ون بلس نورد جهاز مترقب من شركة ون بلس، كثير الكلام عليه والتسريبات عنه. MKBHD قدر يسوي مقابلة مع أحد المؤسسين لنفس ون بلس، وبالتالي صرح عن الفئة المتوسطة في الجوالات وكيف يقدروا يسووها رخيصة وجيدة ومناسبة تحت $500 تعطي إمكانيات عالية. وهذا الشيء اللي صار مع نورد. هنا لازم نقول إنه في مقابلة فيها كمية معلومات جدا رائعة من ناحية توريد القطع وما توريد القطع. أنصحكم بالنسخة الصوتية مش نسخة الفيديو. الفيديو مختصر، النسخة الصوتية فيها معلومات جدا كثيرة. ولكن نفس ون بلس حيطلعوا الجوال بشكل رسمي بكامل تفاصيله 21 الشهر، وأيضا حيكون عندهم سماعات زرقاء سماوي لونها. هذه السماعة كان قاعد يستخدمها في اللقاء نفس المؤسس حق ون بلس أو شريك المؤسس. سامسونج قاعدة تتكلم على 6G. نعم، تقنيات 6G في الاتصالات. هل هي طريقة أخرى لجلب شبكة خليفة لل5G؟ لأنه العلم اللي كان موجود أول من سنتين وإلى الحين إنه شبكة ال5G المفروض تكون أحد آخر الشبكات واللي تستمر لمدة كبيرة من الزمن وتعتمد على التحديثات في السوفت وير مو اعتمادات الهاردوير. الشيء اللي قاعدة تسويه سامسونج بإظهار قدرات ال6G بأنه تقدر تسوي هولوجرامز وتقدر تنقل التقنية لحظيا إلى نفس المكان. نتكلم على قدرة إرسال ملفات حوالي تيرا بايت في الثانية، وأيضا 100 ملي سكند من ناحية الليتنسي، فشيء مجنون. نتكلم على قدرات في ال 6G قادمة، ولكن منظومة ال 6G وحسب مركز أبحاث ال 6G حق سامسونج تحتاج تطوير أكثر من شيء. فمثلا البنية التحتية، قدرات الاتصال، قدرات اتصال دوبلكس، هذه التقنيات وغيرها كثير لازم تتطور عشان ال 6G يصير جاهز في عام 2030 ويبدأ استخدامه. تتذكروا مشكلة البطاريات اللي موجودة في الايفون؟ نعم، مشكلة البطاريات كانت موجودة وطلعت قضايا على ابل بانه الاجهزة القديمة اللي تعمر اكثر من سنتين مع المستخدم يجيها تحديث يخلي هالجهاز يقلل من قدراته او قدرات المعالج وبالتالي يحفظ البطارية. هذه كانت حجة ابل، ولكن الشيء الواقع انه الجوالات صارت تتعب معانا وتصير بطيئة. فالشيء اللي صار رفعت القضية صار فيها تعويضات، وصار بعدين اتفاقية زي السيتلمنت ما بين ابل واللي رفعوا القضية، والحين بدأ تنفيذ إعطاء حوالي $25 لكل شخص متضرر. $25. المهم أيضا مو المفروض يجيكم $25 إذا حطيتوا كليم، حطيتوا طلب، لأنه مسموح إلى نهاية السنة هذه وضع الطلبات يا عن طريق موقع أبل الرسمي للجوالات اللي تم شرائها في الولايات المتحدة الأمريكية، أو عن طريق إرسال بريد، لأنه يعتمد إلى الحين على البريد، ميل رسمي، ورقة. تذكروها السالفة ده، ما نجيب ورقة وتجيب ريشة، مو ريشة بس المهم تكتب الورقة وترسل لهم إياها بالبريد، لأنه مبلغ محدود اللي محطوط للتعويضات. فلو 20 مليون شخص قدم على هالتعويضات في أمريكا اللي يسكنها 360 مليون، يعرفوا أن المبلغ بيبدأ ينقص. أبل وغيرها من الشركات قاعدين يتخذوا إجراءات من ناحية تمكين المستخدمين من استخدام أجهزتهم بشكل أطول، ولكن عدم إعطاء المستخدم الخيار وتفعيل هذا الأمر هو الغلطة الكبيرة اللي طاحت فيها أبل، وكل الشركات بعد تتنبه لها وتصلحها واحدة بواحدة. طيب وش الشيء الثاني من ناحية أبل؟ متشوقين لجوالهم القادم، لأنه في مؤتمر المفروض يعلن عنه قريبا. هذا المؤتمر بيطلع من خلاله جوالات الآيفون 12 اللي يمكن تيجي في العلبة كمية تطور وتغير كثيرة. الشاحن ما حيكون موجود في الفئة العليا، وأيضا كيبل الشحن يمكن يكون متغير، فكيبل الشحن يقدر يعطي مقاومة وأداء جدا أعلى من ناحية نقل البيانات، وأيضا تحمله للسرعة الكبيرة اللي يمكن تصير في نقل البيانات ما بين الماك بوك بروز والثاندربولت 3 والتقنيات اللي موجودة في نفس اللايتنينج على بورت الايفون. فنعم، جاي منفذ لايتنينج على الجوالات هالسنة. فتقنيات البطاريات عند أبل قاعدة تتطور، ولكن لما تشوف شركات ثانية زي أوبو اللي طلعوا في مؤتمر مخصص لتقنية الفوك حقتهم وطلعوا بأربع أشياء جديدة. قدرة شحن 125 واط تشحن لكم حوالي نص البطارية ب5 دقائق، بل أيضا قدرة شحن لاسلكية تصل ل 65 واط. طبعا هنا نتكلم على تقنيات مستحدثة في الشحن. كيف؟
على سبيل المثال البطاريات ما تشحن من منفذ أو من بورت واحد حسب التصريح اللي حطوه والتخطيط اللي ذكروه مع نفس قدرة الشحن. نتكلم على 3 بطاريات أو بطاريتين بارلل طولية تكون موجودة، و3 منافذ شحن لهذه البطاريات داخلية تدار من منظومة إدارة في نفس الأجهزة، وبالتالي يمكنوا قدرة عالية للشحن. وعشان قدرة العالية للشحن شيء جديد أضافوا 10 حساسات غير الحساسات الأولى، حساسات حرارة لهذه البطاريات. وأيضا لازم أوضح أنه على كثر الكلام على هالتقنية ما زالت تعتبر تقنية تحت التنفيذ، لأنه ما نزل جوال رسمي من أوبو يحمل هذه القدرة، فمتشوقين لجوال يجيب هذه القدرة من نفس أوبو، وبالتالي الشركات الثانية تجيب لنا قدرات شحن. وصلنا لل 125 نظريا theoretically المفروض يجي على أجهزة، وصلنا أصلا في أجهزة 100 واط، وأبل قاعدة تحط لنا في الصندوق مع جوال تدفع له 4000 ريال وفوق 1500 دولار وفوق شاحن يعطيك كم 18 واط 18 واط يا جماعة. أنا قاعد أقول كم لكم، فالناس يحسبون الشباب هنا يحسبون قاعد أقول لهم كم 18 واط. لا ويمكن يتغير ال 18 واط مع الجوال القادم وندخل في نطاق ال 20 واط. نعم. شكرا على كل خير بإذن واحد أحد. دائما خليكم مشتركين ومعانا ومتابعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وبما أني جبت سيرة أوبو في الفيديو، فلما تروح تشوفوا فيديو أوبو حق جوالهم الرينو 3 ضد الاي 71، وهذه المقارنة كانت بالنسبة لي شيء صادم، لأنه فئة متوسطة وجوال من سامسونج أثبت جدارته، جاء جوال ثاني من أوبو ينافسه عندنا هنا في السوق. روح شوفوا المقارنة وشوفكم على خير.